نبداو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم رايحين نديرو الكباب العراقي. نبداو بسم الله. هادو دركا نديو نشويوهم، نحطوهم يتشواو. هذه السنينه تاع الثوم، هذا الراس تاع الثوم هذا نحطولو شوية زيت، نحطولو شوية زيت. هذا زيت الزيتون، نحطولو شوية برك، نقلو عليها. وهادو كامل فلفل، بيضنجان، طماطم والبصل، نحطهم يديروا ونولي لكم. ها هي البنات كيما شويتهم، راني حطيتهم في شكاره باه يديروا، باه نقشرهم يجيو ساهلين للتقشار. هنا نوليو للعجينه. واش رايحين نديرو في هاد العجينة هادي؟ نبداو بالفرينه، نديرو زوج كيسان تاع الفرينة. ها بالكاس الاول، وها الكاس الثاني، صيروهم. نديرهم بغرفه تاع السكر، قطعية قليله ماهيش بزاف، زوج كيسان برك ما كثروش. نديرهم بغرفه تاع فرينه، يا تاع استغفر الله، عقبوا برك ديروا روحكم ما سمعتوش. ثاني خميره، ها هي. نديروا شوية تاع الملح، شوية تاع جاتني قليل، درنا الملح. دركا نحطو الزيت، هذا الزيت الزيتون نديرو ربع كاس برك مش بزاف. ها نزيد مغرفه من الزيت الاخر باش ما يجيش طاغي عليه. هاني زدت مغرفه على ربع هذاك اللي نعدت لكم. دركا نبلو المية دافيه، كيعود البرد زيدو سخنوه شوية لعاد الحال دافي، دفيوه برك. كثرت تجري يدي في الماء. جات شوية جارية. ها قالوا، ها قال لك زيد الماء والدقيق بني عمرنا في الطريق. ها وصلنا ليها، شفتوا؟ والله يا ولادي جرات يدي. دركا نحطها في شكيره، نغسل يديا، نحطها في sachet ونخليها حتى تطلع، هذاك هو نكمل خدمتي انا. طيبها، وزيدوا حطوا لها طرشون من الفوق وخليوها حتى تطيب لكم. ها هي البنات، هاي اللحم وهاي طريف تاع الشحمه تاع الخروف، نديروا لها سنينات تاع الثوم كتجينا مليحة. الكباب العراقي هذا بنين على الكيف. نديرو شوية فلفل الكحل، هاو الفلفل الكحل، نزيدو نديرو شوية تاع الملح، هاي الملح، نعجنوها مليح. اللي عندها الفلفل الحمار دير الفلفل الحمار، عندي مانيش حابة نديرو. من بعد الشحمه هذيك يذوب، كيطيب يذوب. الخيوط تاع اللحم كي تجيبوه رحيوه زوج مرات، انا نرحيه في الدار، نرحيه المرة الاولى نخليه الواحد يرتاح، الاشفار ترتاح مليح، ونزيد نعاود له المرة الثانية. شوفي زي ما يجي رطب، شفتوا يجي رطب على الكيف. هادو الخيوط ديروا شوية تاع الزيت قدامكم باش ما تحصلش في يديكم، شوية برك تاع زيت. ها هي ديروا مزيل حبه تاع المرقاز، اللي يحب الكبار يدير الكبار، اللي يحبهم صغيرين يديرهم صغار كيما تحبوا. اكله بنينه على الكيف. قبل ما ندير لكم الحاجة البنات هاني نجربها نص، نجربها كي تعجبني باه نديرها لكم، كي ما تعجبنيش وقولوا لي بالك انتي تعجبك حنا ما تعجبناش. ها انا ما نعرف الله كي كليتها même تاع الدار عجبتهم. موالفين نديروا الكباب تاعنا هذاك يا اخي، موالفين نقليو معاه البطاطا شوية تاع السلاطه خلطوا، بصح هذا والله غير عجبني. شغل من تحت جات الخضرة ومن الفوق هو والله même ما جاش شايح، جا على الكيف. كيعودوا جايينكم ضياف هكذا عارضه تاني تقابلوا به هكا ضيافكم، الله ما شاء الله تبجدي روحك بنهار من قبل كيما هكا. La viande hachée داويها، كيما الفلفل شوية، كيما بيضنجال شوية، قصيه داويه، ديري له التاويل تاعو وحطي كلشي في الفريجيدير وخلي الغدوه ديري برك العجينة ويلا هي حطي عليه كيطيب. جات كبيرة. هاي البنات هاني شويتو، شويت الفلفل، شويت بيضنجال. اللي يحب يشويه في الكوشة يشويه على روحو، يدير له شوية تاع الملح، يدير الزيت. كتحبي ما تحطيش الملح هكا تقشريه وتعاودي ديريه، تحبي ما تحطيش على روحك. هادو الكحل خليوهم يطلقوا لكم شوية البنه. سيبها وردوا عليا. نشتي نقرا les commentaires تاعكم بصح ما نلقاش بزاف، والله نشتي نقراهم نقول نعقب بهم الوقت. بالدمه ما حبيتش نقية مليح، هو كيتشوى في نقول هنايا في الطاجين خير. انا عندي طاجين spécial تاع الشويه نشويو فيه، وكاين اللي يشوي فوق المشوى. هادو هما اللي يطلقوا لكم البنه. jamais تشويو الفلفل وتغسلوه، لا شويتوه وغسلتوه هذيك هي البنه راحت لكم، ما يبقاش خلاص انساي. jamais تشويه البنات الصغار، ها الكبار ما يعرفوا على بالهم. jamais تشوي الحميص هكذا ولا وزيدو تعاودو تغسلوه، تعاودوهش، غسليه قبل ما تشويه، غسليه نظفيه، غسلي الطماطم تاعك هذه الحميصه. البصله اللي ما نديرولوش حنايا في الحميص، ما نديروش البصله هذه بكل على بالهم بها. خدموا بعقلكم، ما تزربوش رواحكم بالحاجة حتى تخلصوا. ابداو بالفلفل هو الاول، شويوه، ومن بعد ولي للحم تاعك داويه، رحيه وداويه، ولا جبتيه مرحي من برا واجد داويه طول. انا كي حطيت له الشحمه ما حبيتش ندير له لا زيت لا زبدة، ما ندير له والو، الشحمه فيه باه نربيها معاه نسيتها. زي الحميصه زايد فيها وشيه بيضنجال والحبه تاع البصله. هذا ما زايد فيها على تاعهم. هذيك الراس تاع الثوم اللي شويتو. نربزوه برك ولات زي الواحد طرات خلاص. ها طرات خلاص الثوم. ها اللي دارت بزاف رميوها طول. هادو بكل ولاو زي الكريمة. هادو الحريق تحرقوا. اللي يحب يزيد يدير كراب تاع فلفل الحار يدير على روحو، اللي يحب الحار حنا نشتيو الحار. بصح والله يا بناتي غير بيناتنا غير نسيتو. دوكا نزيد نولي نشوي ونزيد راح الحال. هاي الملح. اللي يحب التوابل يكثر على روحو يدير على روحو. خلطوها مليح الملح. ها هي خي قاعدين تشوفوا فيها. ها. بقات هذيك اللي في النص ديروا لها وحده على قدها. ها شفتوا؟ دركا نحطوها في الكوشة طيب حتى طيب، وتشوفوا اللحم تاعكم من الفوق حمارت كسع باه نغطيوها بالعجينه هذيك اللي بلينا قبيل مع بعضنا. دركا نديوها طول الكوشة، نحطوها في الكوشة طيب على روحها، ما ديروا لها لا ما لا والو. الفلفل يطلق الماء، الطماطم تطلق الماء، بيضنجال ثاني ويذوب، اللحم تاعو اللحم ثاني كذلك، ما تزيدو تحطوا لها والو، انتي وال four تاعك. ها هي البنات، حطوا لها الخميره، ندير شوية زيت في يدي ولا شوية فرينه. زاد ولا البرد. ديروها على قد البلاطو اللي درتو. ها ديروها رقيقه، ما تخشنوهاش البنات باه طيب لكم. الكوشة. شفتوها زي طابت، هاي كيف طابت. نحطو لها هادي وخليو لها النار شاعله من تحت، سمعتوني؟ خليوها شاعله من تحت حتى دير، حتى تشوفوها حمارت شوية من الفوق وزيدوا شعلوا لها. هكا خير. شفتو ال défaut اللي درتو، شفتو الغلطة اللي غلطتها. هاي دوك تطلع فيها الخميره، دوك تطلع. دوك نحطها في الكوشة. استغفر الله. ها هي البنات تعاودتها ما عجبتنيش، جات la sauce خارجه منه من ها بالعجينه هذيك اللي بقات لي المزية اللي درت زوج كيسان وما دهنتهاش بالعظام وراحت طوله. ندكها في ال four. هاني حطيت له شوية تاع خل. والله يا ولادي العبد يدوخ. هيا المزية اللي ما دهنتهاش والله. ها تعاودتها خير. علاه اللي عنده جبس الرمان يدير له جبس الرمان. حنا ما ناكلوهش، مش مولفين به، ماشي ما ناكلوهش، مش مولفين بالحوايج هادو. اللي عندها القزبر دير القزبر. واش هي كيعود اللحم هكذا ما نشتوش نكثروا له les épices بزاف، تعودي شغل تاكليه غير فيها. والله حطيتها قفلت الباب ومن بعد قلت ها هاي عندي العجين نعاودها خير. ديروا لها شوية تاع حبه البركة ولا الجلجلانيه، كل واحد كيفاه يسميها ثاني. ها السينوج، استغفر الله يا ربي، قلت لكم حطوها حتى تشوفوها طابت اللحم هذاك طاب مليح. كسابه ديروا العجينة هذه وخليوها شاعله من تحت، خليوها طيب الساعة حتى تشوفوها حمارت شوية من الفوق، زيدوا بقطوا لها شوية من الفوق ال four الشوايه هذيك تحمر كيما تحبوها نتوما ونحيوها. استغفر الله يا ربي. خصنا ندير لها كعيره برك باش ما تنفخش بزاف. دركا طيب على روحها، كي نشوفها حمارت كساع نحيها. ها هي البنات هاي طابت. الله يبارك، جات تشهي. جات على يدي. واش بابا؟ ولا لا شفتوها زي ما جات، شفتوها الله يبارك، شهيتكم في الجنة. نستنى نشوفها. شفتوها؟ الله يبارك، الريحة طالعه تسخف. انا زدت حطيت لها شوية فلفل حار، ها بين الوحايد بين الحبات تاع الكباب. رايعه، ما عندي ما نقول لكم. شفتوا العجينة هذيك اللي بقات؟ ها مازالت وحده يطيب. الله نعتها لكم. ها في المقله برك، ما تقلقوا روحكم ما والو، تاع لي كريب برك حطوا فيها. ها تبعوا كيفاه درت برك، تخرج لكم على الكيف. ما ديروا لا جبس الرمان هذاك لما نعرف واش اللي قاعدين يهضروا عليه. حنا ما حناش موالفين به، ما ياكلوهش، ما عندهم حاجة فيه. وانتم دبروا راسكم، ديروا الشيء اللي حبيتو، اللي تعجبو حاجة يديرها. ها بقاو على خير وشهيتكم في الجنة، وسامحوني لي سخفت، مسمحولي. وهذا ما نقول لخواتاتي وبنياتي، ها يبقاو على خير في امان الله.